خالك يندعي عباس وانت تصير لابن اخته. قال لهم شوف زينب خاف سامعته، انصحوا لله خلي يروح يسكت قبل لا سكت، خلي يسكت خلي يسكت لا قص لسانه. نعم، جاء الشمر وكلم العباس باسم بني كلاب. أما الشمر من قبيلة بني ضبة، الشمر من قبيلة بني ضبة، لكن جاء أحد بني كلاب قال لعمر بن سعد كلموا العباس باسمنا، فأمر الشمر أنه يخرج فيكلم العباس باسم بني كلاب. أما الشمر لا يمت للعباس بصلة. مو أنت اللي تصدقين زين مو انت اللي تصدقين زينب بالقلت والقال، يا بنت فاطمة تدرين والدم البنين ثقال. يا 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 بنت فاطمة تدرين والدم البنين ثقال، من وصت لبيكم غاد ما قالت لعدكم خال. الشوانة الذي غثاك هذاك الفوق راس عقال، عبد الله اطلع ذب عقاله، عبد الله اطلع ذب عقاله. نعم، برجوع زينب إلى دار الحسين يسألها محمد بن الحنفية عن أبي الفضل العباس، شو يقولها؟ يا زينب سولف بعباس وبيومه وصل وشلون وصل وشلون ظلت ثابته الحومه. يقولها زينب زينب كل شي يخوف بعباس اخوك تخوف هدومه، كل شي يخوف بعباس اخوك تخوف هدومه، وما عاجب ربك بس يومه. بعد سكنه صاحت سكنه صاحت يا جفيني جني هاليوم انولي، يا ذخر عمتي وعمامي ويا المعدل محملي. قالها بسك امري وتدللي عدل والوادم تقحمك الا ما عود العلي، عدل والوادم تقحمك الا ما عود العلو، بس الله يقحمك يا سكينه. الشاعر احمد المشرفاوي. سكنه صاحت يا جفيني جني هاليوم انولي، يا ذخر عمتي وعمامي ويا المعدل محملي. قلها بسك امري وتدليني عدل والوادي متقحمك الا ما عود العلو، الا ما عود العلي، وبس الله يقحمك يا سكينه. شو تقول له بعد زينب؟ شو تقول لمحمد بن الحنفية؟ تقول له يا محمد شرد سالف على مدلل ناقتي، من وصلنا لكربلاهم كانت ايده بيمنتي، من وصلنا لكربلاهم كانت ايده بيمنتي، وشاهدت بالك وياي وركز، شاهدت بيده عباية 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 صايرة موش جمتي. قلت لها هاي المن يا غالي عليها طالت صفنتي، عليها طالت صفنتي. قال لي شوية اصبر وراح اوضح غايتي. طببان الخيمة بيده ولبساها الخيمتي، طببان الخيمة بيده ولبساها الخيمتي، وقال الريح تمر بيده. واخيرا يا ابو فاضل ام التاريخ اللي كتبك متي. يا ابو فاضل يا ابو فاضل ام التاريخ اللي كتبك متي. انت شايف زلمه ميت رايته الصفن اتفق، انت شايف زلمه ميت ترجف قبال الخلق، انت شايف زلمه ميت حرب شباكه وسلم. انت شايف زلمة ميت فارك خشوم الزلم، انت شايف. انت شايف زلمة ميت رايت الصف متفق، انت شايف زلمة ميت ترجف قبال الخلق، انت شايف زلمة ميت حرب شباكه وسلم، انت شايف زلمة ميت فاك خشوم الزلم. والله خبصونا على حاتم، والله حاتم ذبح فرسا الضيوف القاصدي، والله خبصونا على حاتم، والله حاتم ذبح فرسا الضيوف القاصدين. انت جاك السهم ضيف طلعت عينك حتى ما ينقال عنك ضيق عين، انت جاك السهم ضيف انطيت عينك حتى ما ينقال عنك ضيق عينه. انه ابا الفاضل.